من بين كل سيارات الأجرة الجزائرية هي الوحيدة اللي تخلصكم. مرحبا بكم في طاكسي المربوح، نوصلك بالطاكسي باطل ونطرح عليك أسئلة، إذا جاوبت نخلصك cash. C'est la bonne réponse، 2000 دينار. مبروك عليك ب 4000 دينار، ربحت 6000 دينار. وإلا ما جاوبت تقدر تتصل بصديق. وين جهة واش من ندير؟ شي هي اول شركة اللي خدمت؟ ولا تسقسي واحد برا. حاج معليش نسقسيوك برك سؤال. في بالك كليمانجارو هذه من بدري شوية. عطوني une question si تقدر تعاوني. ولا نستعملوا 50 50، المهم ما تحبطش يديك فارغين. هذه وحده، هذه زوج، وهذه ثلاثة. Normalement تزيد لي نص واحد. مبروك عليك الاخت. عنابة، قسنطينه، العاصمة ولا تلمسان، هذا الطاكسي يجي حتى لعندك. كي تشوف هذا الطاكسي طلع بلا ما تسقسي.